voilà 5 semaines que j'habite avec cette pensée. Je dis autrefois, d'accord? Autrefois, car il me semble qu'il y a plutôt des années que des semaines. Tu vois, non, donc, non. Les semaines des années. يعني des semaines des طوال بزاف. علاش؟ لأن كاين لونوي. ملي كتمشي لواحد لاصال داطونت كتجلس غير نص ساعة ما كاين لا ويفي لا تلفازة لا مجلة تقرا، تليفون كدوز، لي صونغي اللي عندك كدوزهم، فيديوهات اللي عندك، باش كتحس بلونوي. دونك لاطونت الانتظار صعيب. قالك سي autrefois, car il me semble qu'il y a des années, qu'il y a plutôt des années que des semaines. صافي غيدوي لينا على اشنو كان كيدير autrefois les activités qui montrent l'action, le dynamisme, l'élégance, la liberté, يعني le bonheur en général. في الاخر غيختمها j'étais libre. paragraphe الاول صافي chapitre 1 هذا. paragraphe الثاني اش غيقول لك maintenant. اذا كاين عندك واحد deux paragraphes opposés. Le premier commence par autrefois, le deuxième commence par maintenant. كاين واحد l'opposition, واحد l'antithèse. Vous savez, deux paragraphes antithétiques, opposés. يعني antithèse في les deux paragraphes. كنعرفوا حنا l'antithèse كتكون في la phrase كيكونوا deux mots opposés. Eh bien راه تكون حتى في les textes. داكشي علاش في le texte argumentatif اللي غادي نشوفوه ان شاء الله كنتكلموا على la thèse et l'antithèse. صافي. دونك غادي يرجع يقول لك maintenant je suis captif. يعني maintenant je suis captif. ماشي حكى لينا عاد وخر كابتيفيا الاخرى بحال كيما دار في الباراغراف الاول. ممكن تاخذ معايا الباراغراف الاول وتراجع، رجع لا فيديو وتبع باش تفهم يعني اش كنقول. دونك ملي قال لك maintenant je suis captif، يعني داك اللهفه باش يبين لك بان داك لا كابتيفيتي ديالو، داك la souffrance. Je suis captif. Mon corps est offert dans une prison. Ça fait le corps مالو est offert dans une prison. Mon esprit est, mon corps est offert dans un cachot. Mon esprit est en prison dans une idée. يعني le corps شوف هنايا le concret شي حاجة اللي هي فيزيك ياك. Le corps est offert dans une prison, bien dans un cachot. Pour être plus précis, alors mon corps est offert dans un cachot. Mon esprit est en prison dans une idée. Donc أنا عندك الإنسان شنو هو فيزيك أي مورال. يعني المشكل الكبير اللي مطروح هنايا هو le volet physique et le volet moral. غيمشي من بعد اش غيقول qu'est-ce que la douleur physique près de la douleur morale. إذا هنا ديجا تطرح هذا الإشكال ديال la souffrance physique et la souffrance morale. الناس اش كيقولوا لا guillotine c'est un laps de temps طاق et puis c'est fini. يعني كتنزل عرفتوا لا guillotine هي ديك الآلة اللي كتب guillotine sur Google sur YouTube راه غتعطيك لا guillotine. alors غتعطيك شنو هي. دونك لا guillotine كنسميوها ليشافو، عندها d'autres noms. alors هنا السيد يعني الناس كيبان لهم بان لا guillotine هي راه مزيانه لان elle ne fait pas souffrir. شحال هادي كان كيحطوا ليه راسو كيبقاو يضربوا بهذيك الساطور ولا بهذاك لا اش شاقور ولا اش كيسميوه، كيبقى راسو اما يتقطع يبقى يدلدل
يقدر يموت يقدر يبقى فيه الحياة ويبقى هذاك لو بوغو اللي كيقطع الريوس، لو بوغو يبقى يضرب عادي تقطع. يعني واحد لو سبيكتاكل اش نقول لك سوفاج باربار اي فونداليست. دابا لا غيوتين سهلات الامور، كيجيو كيحطوا السيد طاق طاق سهل الفيلم، والناس كتبدا كيغوتو تمارك البيت. الوغ هنا هو جي انسيستي على واحد الحاجه اخرى، ماشي هي لا دولور فيزيك اللي الناس كيحساب ليهم بانها هي المشكل، بان ما كاين حتى مشكل الدنيا هانيه. هو جاي يوريهم نوع اخر من لا دولور، من لا سوفرونس، اللي هي لا سوفرونس مورال. دونك هنا تكلم لينا على واحد ليدي كي لو اونت، اللي هي لا كونداناسيون ا مور. عاد غيجي في لو شابيتر 2 غيشرح لينا كيفاش حتى تعدم. في لو شابيتر 2 غيدير لنا واحد لاستوس خطيره بزاف. شناهي؟ ما غيذكرش لينا لو كريم كومي. اتونسيون هنا الله يرضي عليكم بغيتك تركز مزيان. لو كريم كومي ما تذكرش في لو شابيتر 2، ماشي ما تذكرش في لوفر كامله. دونك جانسيست على هاد اللقطه بزاف، لان فيها واحد اللبس كبير، واحد العدد كبير ديال الناس. فين ما مشيتي في يوتيوب، في سور جوجل، هادي تقول لك ما كنعرفوش الجريمه اللي دار الساد، ما كنعرفوش الجريمه اللي دار. فوالا الدري ما قاريش لوفغ، بعدا ما قراش لوفغ، يعني كي il se ressource يعني من شي بلايص اللي ما عندهمش واحد لا كريديبيليتي. كيمشي لجوجل، كيمشي لليوتيوب، اشنو كتلقى مثلا سميتو شي سيت ولا هادي كاتبين بان اون نو سي با كيل كريم الى كوم. الله يا ودي، الله يا خويا، فين غادي؟ فين هو غادي؟ وقرا معايا لو شابيتر 6، وقرا معايا لو شابيتر 11، وقرا معايا لو شابيتر 34. سير قرا هادو ونتفاهمو من بعد، نسميك نيت كاين. قرا هادو الله يرضي عليك، سير اولدي قرا هادو، شوفو قلب على لا فيغور دو ستيل اللي خشا فيها لو كريم، باش نتا تجي وتقول ما عرفناش لو كريم ديالو. راه قالو شريو وبينو مزيان واضح. خص غير نتا تكون كتقرا ولدي تكون دماغك حاضر. راه ماشي تمشي نتا تبقى تقلب هنا وهنا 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 وانت ما قاريش لافغ. راه خصك تقرا لافغ، راه لوبجيكتيف. وهنا كيجيوني بعض التلاميذ كيقول لي استاذ ماشي بالضروره نقراو لافغ، وماشي بالضروره نحفظوا لي زيفينمون. علاش اولدي ماشي بالضروره تقرا لافغ؟ شنو هو لوبجيكتيف كاع حنايا ديال هاد لونسينيومون دي زافغ في الليسي في الكوليج كيديروا كوم ليكتور سويفي؟ شنو هو لوبجيكتيف؟ هو نعلموك تقرا مدى الحياة، تولي تشد كتاب بوحدك، يعني تغرس فيك ديك الحب ديال القراءة. هذا جدل آخر. دونك هنا نرجعو لنوتر سوجي اللي هو كيفاش لونشينمون ديال لي زيفينمون. دونك شابيتر 2 كاينين جوج حوايج، جوج: لو بروسي اي لا كونداناسيون، لا سونطونس. بيان سور درنا واحد قطع ليليبس دارها في شابيتر 2 بوحدو، ما ذكرش لينا البداية منين بدا، يعني الجريمة. اما الحياة ديالو قبل كيفاش كانت والسعادة اللي كان عايش راه ذكرها في لو شابيتر 1. يعني تكلم على لا ليبرتي ديالو، على لي تياتر، لي باتاي غانيي، بزاف، يعني لي شاب ديفيك. لي شاب ديفيك الحطة كنقولو حنايا. الدراري دابا لي جان ديما كيبغي يكون يبان زوين بوكوس ايتسيتيرا. دونك حتى هو كان من هذاك لو جونغ. دونك ملي جا في لو شابيتر 2 قالك تا كان واحد النهار زوين، شدوني داوني داروا ليا 3 جور والبروسي ديالي خدام، القضية ديالي خدامة. يعني لونوي
حس بلونوي، حس بلا فاتيك في هذاك لو بروسي ديالو. حاول يكون عنده واحد لاسبوار، يعني باش كيعجبك انه انسان اللي كي ساتاش على في. هنا هو بدا انت بديتي بدا كيعجبك هاد لو بيرسوناج، بديتي tu commences à te lier à lui، بديتي بدا كيشدك. انا ظريف وزوين وكذا وعندي لاسبوار وكيكتب ان ستيل سوتونو. اذا هاد السيد قاري مزيان. اذا هنا بدينا كنكتاشفو شكون هو هاد لو بيرسوناج. كنعرفو بزاف على لو بيرسوناج صوف سون نون، لو نون ديالو فين ساكن، هادشي اللي ما كنعرفوش عليه. ولكن يعني داكشي اللي كيخصو هو كنعرفوه بزاف، كنعرفو عليه بزاف ديال الحوايج اللي كتهم القضية اللي كيدافع عليها. اما شي حاجة اللي ما كتهمش القضية اللي غيدافع عليها ما عنده علاش يقولها لك. كيفاش وقعات الجريمة وشنو هما الملابسات والحيتيات ديالها ما ذكرهاش، ولكن ذكر لو كريم اللي معروف ان كريم دو سان. Le chapitre 11, moi qui ai versé du sang, moi, misérable, qui ai commis un véritable crime, moi qui ai versé du sang. صافي الشابيتر 6 نخليكم تقلبوا عليه بوحدكم في الشابيتر 6. وفي الشابيتر 34 راه كاينه لو سون دو لوتر اي دو ميان. دونك ديما كيستعمل واحد لا فيغور. شناهي هاد لا فيغور؟ لا فيغور دو ستيل اللي تخليك انت تمر على الجريمه وما تديها فيها، ما تسوق ليها وتجي وتقول لي انا سميتو راه قريت ومشيت بحثت هنا وهنا وهنا ولقيت ان راه ما ذكريش الجريمه. وقرا ولدي بعدا الله يرضي عليك، قرا صافي. دونك كملوا. اذا حذف الجريمه في الشابيتر 2. علاش حذفها في الشابيتر 2؟ خصو يعطي واحد شويه الوقت بوغ انتريغي داك لو ليكتور، يعطي لراسو الوقت بوغ لانتريغي. اي واحد تلاقيتي معاه ما يجيش ويفرش لك لي ديفو ديالو في الديبار. اي واحد واحد بغا يمشي يخطب مثلا، اش غادي يقول له رانا فايت بسدد في الحبس، اولا فايت سارق، اولا فايت هادي ولا فايت هادي، ولا راني مبلي، ولا ضروري كيبين داك المميزات ديالو. انا يعني الديفو الوحيد اللي فيا هو انني صريح. انا دغيا كنثيق. انا الديفو ديالي اش كيبدا يعطيك ماشي دي ديفو، كيعطيك دي كاليتي. اي واحد درتي مع بديتي كتناقش معاه فكا تيقول لك انا الصراحه الديفو اللي فيا هو انني سخي وكنعطي للناس اللي جا عندي كنعطيه. هادي راه كاليتي ماشي ديفو. يعني كيعطيها لك نقولوا بلونتي فراز ياك. لا ميم شوز. دونك السيد هنا بدا كيعطينا بشويه بشويه معلومات عليه. انا في شابيتر 3 غيقول لك moi qui suis raffiné par l'éducation. شابيتر 3. شابيتر 2 كيكتب ان ستيل سوتونو، يعني هذا الانسان هذا واش هذا محكوم بالاعدام؟ شكون هذا الشخص الواعي بحال هكا اللي تحكم بالاعدام؟ مصيبه. يعني انت كتبدا تسائل، يعني دوك الناس الطبقه المثقفه غادي تقول هذا كيشبه ليا هذا، وكيفاش بحال هذا غيتعدم؟ ما يمكنش، ما خصوش يتعدم بحال هذا. هنا إلا ديكلونشي فيكتور هوغو ا ريوسي ا ديكلونشي لو ديبا. يعني سورتو يعني تار داك الجدل، بنادم ولا خايف على راسو، سورتو في ديك الطبقه اللي هي في لا بورجوازي، الطبقه الراقيه المثقفه. دونك علاش؟ لان هذا يسو من هذيك الطبقه. هذا لو كونداني اختاروا فيكتور هوغو، الا انفونتي كاين بزاف ديال النظريات. حكا مشى لقى دار فعل ترك. الله يرضي عليكم حنا نبقاو مع لو تكست. يعني لو جوج
الحكم بينك وبين لو كوريكتور هو لو تكست صافي. Bien sûr, quelques éléments paratextuels, يعني le genre, le siècle, la visée, عقل مزيان la visée تحطات في 2016 اللي هي l'abolition de la peine de mort، حذف يعني كيبحث انه يحذف عقوبة الإعدام. دونك هذا الأخ هذا كيحاول انه يشد لو ليكتور عنده، خاص لو ليكتور يتشد. علاش؟ لأن إلا جا كتب لك وأنا الصراحة قتلت، الشابيتر الأول يكتب لك وأنا قتلت، اش غتقول؟ وهذا يستحق، هذا ماشي يستحق. داكشي علاش هاد لا تكنيك كنلقاوها ادوبتي في لو سينما. كتلقى مثلا واحد الهيرو كيجي داك لو رياليزاتور في الاول كيصوروا ليك يعني في واحد المشهد باتيتيك، يعني كتشفق عليه، مو مريضه مثلا غتموت، عنده ولدو صغير خصو يمشي يجيب ليه الدواء غيموت. دونك شنو كيمشي هذاك المجرم كيبان لك غادي كيجري كيضرب هذا كيطيحو، كيتبعوه البوليس، كتقول يا ربي ما يشدوش، يجي يضرب مول الديسير يفرشخ ليه داكشي، يا ربي ما يشدوش، كيطيح مثلا في واحد لو بون، يا ربي تغتقو. يعني شنو كتولي دار مشاكل في وسط يعني في لا سوسيتي، وانت كتحاول انك تدافع عليه، كتبغي يبقى. علاش؟ انه بين ليك واحد يعني il t'a intrigué، شدك بشي حاجه. لا ميم شوز عندنا في le dernier jour d'un condamné، il essaie d'intriguer le lecteur par nombreux procédés. صافي الاخوان. دونك هنا كاين ce que j'appelle le profil du condamné. هادي خصك دير واحد لا غري، واحد لو طابلو ولا سميتو واحد لا ليست، و اشاك فوا لقيتي واحد لا كاركتيرستيك ديال لو كونداني غتنوطيها، ومن بعد هاد لا ليست هادي غتحتاجها. فاش غتحتاجها؟ كاينين بارفوا دي كيسيون كيجي كيقولك اسكو لو كونداني dans le dernier jour d'un condamné mérite la mort. انت بريقل عندك اون ليست فيها 20 ارغومون، اختار واحد ولصقو. هادي الا كانت لا كيسيون 10 ولا 9 اللي هما دي كيسيون دو رياكسيون اللي كيسميوها دو بوين دو فيو بيرسونيل. صافي يقدر يجيك ان سوجي دو برودكسيون écrite يعني على لو كونداني، يقولك مثلا واش après avoir lu، d'ailleurs راه تحطات في واحد l'examen، après avoir lu, après votre lecture du dernier jour d'un condamné, pensez-vous que le personnage principal mérite d'être condamné à mort؟ خونا ما قاريش لا رجع عندي في اللغة ديال العام قال لي أستاذ بلا ما نقراو لا ياك ياك أخويا يلا تلاقى لقى صافي حط لك بحال هاد السوجي. ودايوغ راه محطوط ديجا تحط في كازابلانكا، تحطات في 2013 Antigone. Donc, qui a gagné, qui a perdu dans cette tragédie. والقى ما قاريش رفد يلا. المهم كاينين شي سلوكات راه ما فهمتش انايا، راه ما فهمتش الناس كيفاش كتريزوني. والمشكل ان يعني كتلقاها في دي سيت سميتو كي في يوتيوب qui invite les élèves à ne pas lire. C'est-à-dire vous n'avez pas besoin de lire l'œuvre. ايوا وداك الفوكابولير شنو منين غتجيبو باش غتكتب؟ غتعتمد على الفوكابولير ديال ترون كومان ولا شنو؟ بون سي اون كيسيون ا ميديتي الله يرضي عليكم. دونك هنا قلنا ليفولوسيون دو بيرسوناج. شابيتر 3 بدا كيفكر il essaie de banaliser la mort. La mort c'est quoi? C'est pas puisque tout le monde va mourir, hein? اش قال لك؟ tous les hommes sont condamnés à mort. يعني انا عادي واخا نموت ماشي مشكل، عادي اذا عمت هانت صافي.
C'est ce qu'on appelle le syllogisme. Bah, c'est un type d'argument. شوف راه السيد راه كيحط داكشي بالعبار ميليمتريك. ميسي ولا رونالدو باش ما يتقلقوش مني الرياليين. الوغ داكشي ميليمتريك ما كاينش. تا كيبرد على راسو. Il essaie de s'apaiser, de se calmer. Il essaie de se rassurer. ما وقع باس اصاحبي راه الدنيا هانيه راه ماشي لا بين دو مور هي اللي كتقتل. نو. Il y a bien d'autres causes. اش قالك كاينين ناس اخرين اللي بغاو يتفرجوا فيا غنمشي نموت مي ماتوا قبل مني. قالك كاينين بزاف ديال الناس اللي بغاو يمشيو يتفرجوا فيه وماتوا قبل منه. في لو شابيتر 3 لو شابيتر 4 لا ديسكريبسيون ديال بيسيتر. في الاول شافها من بعيد او سي ماجيستيو. اللي شافها من بعيد يقول 5 étoiles هادي. À mesure que vous approchez, le palais devient masure. Le palais devient masure. بمعنى ما حد كنت كتقرب داك القصر كيولي خربة. يعني في الاول شافها قال الله غندوز هاد 6 الاسابيع فيك فوق السلك. قال لك ما حد كنت كتقرب. Le palais devient masure. Les pignons dégradés blessent l'œil. Ça fait je ne sais quoi de honteux et d'appauvri salit sa royale façade. مشكلة يعني عندها دي فاصاد رويال ولكن صاد بافر. داكور. يعني داز من واحد لا ديسكريبسيون فالوريزونت. الناس ملي غتقرا فيو دو لوا من بعيد كي كتبان واو سي ماجيستيو. Il garde son ancienne splendeur. On dirait un château de roi. C'est كاين بزاف ديال des figures de style. On dirait un château de roi. Il y a une comparaison. Mais une comparaison qui donne lieu à une description valorisante, améliorative, donc appréciative, etc. Favorable. D'accord. Mais le lecteur s'attend à ce que Bicêtre va être quelque chose de... cet édifice a quelque majesté. D'accord. C'est majestueux, c'est luxueux, c'est confortable. ايوا ملي كتقرب كتلقى شنو؟ كتلقى سيدي المازور خربة. إذا qu'est-ce qui l'emporte? C'est la description dévalorisante. Donc c'est la réalité vue de près. ملي كتقرب كتبان لك الواقع ديال بصح. هنا يعني بحال جو رابيل لا هذاك ليكزامبل ديال دوك الناس اللي كيقول لك واه طاليان فرنسا اسبانيا الحياة. ملي كتمشي لعند هذوك الناس لتما كيقول لك راه كاين هاد التكرفيس التماره كذا. الناس اللي في المغرب اش كيسميوه؟ لو بارادي بيردو، الفردوس المفقود. الناس اللي تما اش كيسموها؟ الغربه تماره. هادو اللي هنا ما كيتيقوش في المغرب، وهادوك اللي تما يعني حاسين بالحقره بالعنصريه تماره ديال بصح باش تفيق مع. انا مشيت تما وكنشوفهم خاصك تفيق مع الخمسة ديال الصباح وتلبس وتوجد ماكلتك لانك كتمشي كتضرب تماره في لي شون الحقول من الخمسة ديال الصباح حتى لستة السبعة ديال العشيه. خاصك دي معاك الماكله ديالك فينها في الخلا كيضربوا 100 كيلومتر 120 كيلومتر فواغ بلوس. هنا لا ميم شوز. يعني السيد شاف من بعيد داكشي كيبان ليه واعر، ملي قرب تصدم بالواقع. سي بون. هنا سي لو شابيتر 4. لو شابيتر 5 لاريفي ا بيسيتر. وصل لبيسيتر تعاملوا معاه في الاول زوين. دونك